Développer او لا انشر a. عندنا a كتساوي 5 x ناقص 3 fois 2 x moins 7 moins 2 x plus 1 fois 5 moins 3 x. عندنا هاد l'expression، هذا développement عادي، ما فيه لا identité remarquable لا حتى حاجه. Donc on va développer هاد l'expression هذا، 5 x fois 2 x، 5 x fois 2 x plus 5 x fois ناقص 7، 5 x fois ناقص 7 plus ناقص 3 fois 2 x، ناقص 3 fois 2 x plus ناقص 3 fois ناقص 7، ناقص 3 fois ناقص 7 ناقص. من بعد عندنا هنايا 2 x plus 1 fois 5 moins 3 x، développement عادي، غير هو خصنا نردو البال مع هاد ال moins. باش نردو معاها البال مزيان، غادي نديرو هنايا معقوفه moins ونحلو المعقوفه. 2 x fois 5، 2 x fois 5 plus 2 x fois ناقص 3 x، 2 x fois ناقص 3 x plus 1 في 5، 1 في 5 plus 1 في ناقص 3 x، 1 في ناقص 3 x. من بعد غادي نحسبوها عادي. عندنا هنايا 5 x fois 2 x، 5 x fois 2 x. اول حاجه هي la multiplication des nombres، 5 fois 2، 5 fois 2 c'est 10، كنكتبو 10. من بعد عندنا هنايا x fois x، x fois x c'est x carré. من بعد عندنا هنايا 5 x fois ناقص 7. اول حاجه هي la multiplication des signes، 5 x positif، ناقص 7 négatif، positif fois négatif c'est négatif، كنكتبو ناقص ناقص. من بعد كنديرو 5 في 7، 5 في 7 هي 35، تنكتبو 35 وما كنساوش هاد ال x هذا، 35 x. من بعد عندنا هنايا ناقص 3 fois 2 x، ناقص 3 fois 2 x، négatif fois positif c'est négatif، تنديرو ناقص. من بعد كنديرو 3 في 2، 3 في 2 هي 6، كنكتبو 6 وما كنساوش هاد ال x هذا، ناقص 6 x. من بعد عندنا هنايا ناقص 3 fois ناقص 7. اول حاجه هي la multiplication des signes، ناقص في ناقص شحال هي؟ هي زائد، كنكتبو زائد. من بعد تنديرو 3 في 7، 3 في 7 هي 21، كنكتبو 21. من بعد كنديرو ال moins وكنحلو المعقوفه. 2 x fois 5، 2 x fois 5، 2، 2 fois 5 c'est 10، كنكتبو هنا 10 وما كنساوش هاد ال x هذا، 10 x. من بعد عندنا هنايا 2 x fois ناقص 3 x. اول حاجه la multiplication des signes، هذا positif هذا négatif، donc غنكتبو هنا ناقص. من بعد عندنا هنايا 2 في 3، 2 في 3 هي 6، تنكتبو 6. من بعد x fois x، x fois x c'est x carré. من بعد عندنا هنايا 1 في 5، بجوجهم positif، يعني غنديرو هنايا plus. 1 في 5 اللي هي 5. من بعد عندنا هنايا 1 في ناقص 3 x، 1 positif وهذا négatif، donc positif fois négatif c'est négatif، تنديرو ناقص. من بعد 1 في 3، 1 في 3 c'est 3، وما كنساوش هاد ال x هذا، 3 x، وكنسدو المعقوف. دابا المرحله اللي جايه من مورا هادي شنو هي؟ في هاد l'expression هذا غادي نحاولوا نجمعوا les x au carré بوحديتهم، les x بوحديتهم، الاعداد العاديين بوحديتهم. نفس الحاجه غادي نديروها في هاد l'expression هذا. Donc عندنا هنايا 10 x au carré ما عندهاش اختها، غادي ناخذوها غادي نحطوها هنا. من بعد عندنا هنايا ناقص 35 x ناقص 6 x، هادو بجوجهم négatif. بجوجهم négatif، donc غادي نديرو واحد ال moins. من بعد غادي نديرو 35 x زائد 6 x اللي هي 41 x، 41 x ناقص 41 x plus 21 ما عندهاش ختها، donc غادي نكتبوها هنايا. من بعد ناقص نحل المعقوفه. هاد ال moins هذا مازال ما نطبقوش. عندنا هنايا اللي فيهم x carré، كاين عندك هنا 6 x carré، غادي ناخذوها غادي نحطوها هنا. من بعد عندنا هنايا 10 x ناقص 3 x، 10 x ناقص 3 x اللي هي 7 x. من بعد غادي نشوفوا الاعداد اللي ما فيهم حتى حاجه. كاينه عندك هنا plus 5، ناخذوها وغادي نحطوها هنايا. دابا المرحلة اللي غادي نديرو شنو هي؟ غادي نطبقوا هاد ال moins هذا على هاد l'expression هذا. donc غناخذ هاد l'expression هذا غادي نحطو هنايا. من بعد غندير moins وناخذ حتى هاد l'expression باش يجيني ساهل نحطو هنايا. من بعد عاد غادي نطبق ال moins. عندك هنايا ناقص في ناقص 6 x carré، négatif fois négatif c'est positif، يعني هنايا plus 6 x carré. من بعد عندنا هنايا ناقص في زائد 7 x، négatif fois positif c'est négatif، ناقص 7 x. من بعد هنا عندنا ناقص fois plus 5، négatif fois positif c'est négatif. المرحلة اللي جاية من مورا هادي هي غادي نجمعوا les x au carré بوحديتهم، les x بوحديتهم، الاعداد العاديين بوحديتهم. donc عندنا هنايا 10 x carré، اختها هي 6 x carré، يعني 10 x carré plus 6 x carré اللي هي 16 x carré. من بعد عندنا ناقص 41 x ناقص 7 x، puisque بجوجهم négatif غادي نديرو غنحطو ناقص. من بعد غادي نديرو 41 x زائد 7 x اللي هي 48 x. من بعد عندنا 21 ناقص 5، 21 ناقص 5 هي 16 plus 16. وهكا غادي نكونو خدمنا.